السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان توجور. انا ندورو في الخرش نحوسو على المقنعين. المهم برك حبيت ندوز على واحد الموضوع، باسكو البارح انا كي قصرت على النيجر. قلت لكم تسمى 6 شهور وكذا من بعد واحد المصغر قال لي واش ما البراقه كيف بون. نو ماشي كيف ماشي كيف بصح كيف باش نهبلكم انا ما كان. علاش؟ بريميرمون النيجر فيها اكثر من واش فيها البراقه، المحتويات اللي فيها الداخل اكثر من اللي فيها البراقه، فيها امور البراقه ما فيهاش. وثاني امر انا ما قلتش باللي شغل تعطيلو النيجر وحده حاجه مليحه، نو صح. كاين بالك تحكم مقالين واحد اخر تمدلو النيجر واحد 6 شهور بالك يموت. فهمتوا؟ شغل فيها زهر، فيها شغل شويه باليش انا الصحه تاع الزوج هذاك، ولا كان تسمى كان مليح ماشي مليح. كاين بزاف امور يدخلوا فيها. شنو باش تمد تسمى كيما نقولوا حنا كيف غير نقول كيف. وشنو بالراقه وحدها خاوتي؟ لازم تفهم. دوك انا كي نقول انا بالراقه وحدها راني هنايا صبر تشوف. كي نقول انا بالراقه وحدها صافي با دير بلي شغل راح تقتلو على نهار ولا تقتلو على يومين ولا كون فاهمين. تسمى حبي يقول بلاقل الزوج هذاك يمرض، ما عندوش واش يحتاج، ما راكش عاطيلو واش يحتاج. اوكي وراني ما على بالي كاع، وراني دوك عطيتني البلاصه راني نكمل دايره خلاص. راني فترت الخالي والدنيا، انا والخرش والحيوانات. فهمتوا خاوتي؟ تسمى انا كي قلت هكذاك ماشي صافي دير بلي البراقه وحدها تسمى مليحه ولا لا. نقدر ياكل كلش والله، غير ياكل كاع الحبوب، تعطيلو حبوب ياكلها هو هكذا. سوي الحبوب يروح من شجره من الارض، يرعى من الارض، يرعى من كل بلاصه باش يرفد كامل واش يسحق. شو كاين امور ما ياكلهمش طول طون. انا لو ماركيتو ما ياكلهمش طول طون، مام في الطبيعه. حنا باش تعرفوا باش تفهم الزوج مليح لازم تروح للطبيعه، باسكو تخطيك الطبيعه ما تقدرش. كيف حنا جبنا الزوج هذا من الطبيعه، كيفاش تعلمنا نربوه؟ كيفاش تعلمنا نربوه؟ تما تبعناه حياته برا في البر، باسكو ما تقدرش انت تربي عفسه تجيب زوج من البر ما تعطيلو الخبز ولا تعطيلو اي عفسه ما على بالكش واش ياكل. فاكو فاهمين واش من جهه راني جاي، ما على بالكش ياكل. لازم تبحث عليه برا باش تربيه في الدار. ما عندك حتى معلومات كيفاش تربيه، ما على بالكش ياكل ولا ياكل الدود ولا ياكل هادي وما على بالكش. تسمى انت راك عليك ولا عترو. شغل نحط زاوش ونجيب انا ومن بعد نبدا نمدلو، نبدا نجيب له الحشيش، نجيب له القرط، نجيب له سمو ونشوف بالك ياكلوا وبصح ما ياكلوش يموت. وفاهمين؟ تسمى حنا على بالنا تسمى في الطبيعه المقرين ما يتلاقاش بالبراقه، باسكو ما كاش وين يتلاقى بها. على بالي ما يتلاقاش بالشيه، بصح نفهمكم علاش ياكل الشيه جينيرالمون، باسكو اللي ما يمدلوش ريجيم كومبلي تمدلو الشيه يولي ياكل غير الشيه. تروماركي يولي ياكل غير الشيه. بصح لو كان تمدلو ريجيم كومبلي تلقاه ما ياكلش الشيه بزاف ولا ما ياكلهاش كاع، باسكو ما يعرفهاش جامي يتلاقى بها. تسمى انت كي تعطيلو زعما نقولوا الشيه ولا تعطيلو حبوب هكذا زياده هكذا، هو ترومبلاسي له عفسه واحده اخرى. فهمت؟ باسكو كاين هو يقول لك ترومبلاسي لي عفسه واحده اخرى، هذا ما كان. وهذيك العفسه واحده اخرى يحتاجها في الكور ديالو. هذه هي سا مارش كوم سا. مانيش انا نخترع ولا مانيش نخترع، هذا هو المقنين عايش في الطبيعه هكذا. سبحان الله. لو كان لقيت مقنين ياكل في البراقه نجي نقول لكم ياكل براقه، بصح حنا ما كاش البراقه وتلقاه ياكل بارتو. تسمى البراقه ما يقدر يستغنى عنها، يقدر يبدلها بدوار الشمس، يقدر يبدلها بزاف امور. لازم باش تلقى المقنين هاد الوقت، باسكو راكم تشوفوا حاله كاع ميته. واش كاين؟ ما كاش. لازم نلقاو اسمه، لازم نلقى شاردون. شنو هذا؟ ترتيشه. لازم الزوميل هادي باش نعرف.
ما نشوف والو هنا، أنا نشوف والو. المهم، وعلى كل حال نتوما اللي راكو عايشين في الجزائر، انا هضرت على الجزائر كي كان عندي المقنين، هضرت على المقنين تاعي في الجزائر، مي بصح وربيت المقنين في الجزائر سنين وسنين، ماشي انا نقول لك عوام. والمقنين ما نكذبش عليكم، انا يعيش لي والله غير يعيش لي 10 سنين 15 سنه 16 سنه. عندي واحد دوكا 15 سنه، ماشي تاعي على كل حال مديتو، مي بصح كي مديتو كان في عمر 15 سنه، عندي 12 سنه. تسمى المقنين يعيش لي جينيرالمون في الجزائر، ربيت في الجزائر خاوتي، ماشي دوكا على كل حال مديتهم لخويا يربي فيهم ويعطي لهم الماكله. واش قلت له انا نعطي لهم؟ بصح شنو باش ما نكذبش عليكم، انايا ما نكذبش عليكم، كنت كل ما نهبط منا نهبط معاك 2-3 كيلو زرارع مخلطين، تسمى كنت مربيهم بالزرارع تاع هنايا. تسمى دوكا واذا الماكله تاعكم راكم تقولوا غامله وهي لا تمرضهم هكذا، باسكو يا بيان سور الماكله تمرض بيان سور، سيرتو الماكله اللي مش مخا معاك نشفوها، هذه هي اللي تمرض المقنين مليح، تمرض الزاوش مليح، سي بوازون تلقى فيها السم وما يمرضلكش المقنين. ساعات المقنين كي يكون الماكله كي تكون عيانه، واش يصرا خاوتي؟ المقنين ما يمرضلكش تمتم، ماشي تمتم راهو مرض لك. ايوا سا برون دي طون باش المقنين يمرض بالماكله. كاين اللي ولا مسمومه ديريكت يموت ديريكت، واذا ماشي مسمومه حاب نقول بك شغل كيما نقولوا حنا قديمه ولا عفسه هكذايا، يطول لك بصح يدير لك دي كومبليكاسيون في ليستوما، يدير لك بزاف، يدير لك دي كومبليكاسيون. الزاوش صاروا كومبليكاسيون هكذا. هذا واش حبيت نقول، شغل موضوع خفيف ظريف باش الامراض هادو اللي راهم اللي انا والله ما نشوفهم، وكاين امراض والله ما شفتهم خطره في حياتي. كيما تفرطيس ما عنديش، جامي كان عندي مشكل تاع تفرطيس. ما خلينا نفرطس، ما كانش عندي. على كي كنت صغير كان عندي واحد هكذا حبه زوج كي كنت صغير، باسكو راني شافي كيفاش كنت نربي ثاني، كنت نربي بالمعلومات تاع كفاح، معلومات تاع ربنا ولك الحمد. شحال مليحه هكذا الشمس، الانسان يخرج يمشي يشوف الفر خالي من الدنيا. انا والديوبه، انا ولي فاناك مع لي فاناك نحوس. واش راني ندور نحوس خاوتي؟ بون انا راني مصور، بغاني نصور خاوتي، هاكا مازالني نصور. نحوس على هنا دوكا هكذا، هنا ما نلقاش المقنين، هنا امبوسيبل تلقى المقنين، على بالي بلي امبوسيبل تلقى المقنين هنا، تالمون والفتو على بالي وين يدور. شما ماركيتو يدور في واحد البلايص، دوكا نقلب وين نلقى عفايس لي نشك باللي يجي. وراكم تشوفوا قد منها الطحطاحه هذه باش تلقاه هنايا، باسكو هاد الوقت ناقص، هاد الوقت كما نقول لكم ناقص باش تلقاه. والله غير لازم تتعب ماشي تتعب. وانا قاعد ما راناش طايقين، واش خلوه ليك الشمس الله. واذا لقيت كاش بحيره ولا كاش عفسه هكذا ولا شفت يعني كل حاجه نصور لكم تشوفوا ما تشوفوش دوكا، تشوفوا من بعد. خوكم سفيان توجو. لا قبل ما نكمل، واذا الماكله تاعكم ماكله هذه اللي راكم تقولوا، على كل حال مانيطوبا في وقتها تريتي غارونتي، كيما نقولوا حنايا. هذه كاستيون تاع كيما قصروا عليها المصغر تاع الاوكران تاع اورغانيك ماشي اورغانيك، انا قصرت عليها من قبل هذا الموضوع، عندي في القناه. مالوريزمون هذه هي صح، سي الماكلات بزاف وكذا، ما حتى الماكله اللي ياكلها الانسان راهي جينيتيكمون موديفي. هذه تسماني قصرت على هذا الموضوع من قبل، ما كان نزيد نغنجق فيه. انا حبيت نشوف المقنين واني ما لقيتش المقنين، ودوك كيفاش ندير، تعبت عييت. منا مانيش نشوف غير مقني قبل ما نشوفونا نسمعوا خاوتي. غلط في العنوان. لا البلاصه هنا في الربيع حاجه واحده اخرى، في الصيف حاجه واحده اخرى. في الصيف على بالي بلي هنايا نجي نلقى الهبال ماشي غير المقانن، نلقى الهبال. حبيت بكره كان ندور نقلب على فولي اللي كنت نشوفها بكري،
500 مقنين 600 مقنين 700 مقنين كاع يطيروا، غير الشمس يغطوها، والله غير الشمس يغطوها. ونلقى على بال بلي كاين ماشي ما كاش. وشنو لازم تتعب، لازم تدور شويه. بدا الماكله تاعكم خاوتي، كاين بنادم، انا لقيت بنادم. بدا الماكله تاعكم راكم تشوفوا تشكوا فيها ولا شوفوا مصدر لي شوفوا مصدر لي نقولوا حنايا. كش ما على باليش انا البراقه هذوك هاد الحبوب ينوضوهم في الجزائر يغرسوهم من الفلاحين، والله ما على بالي، والله ما نكذب عليك. على كل حمام كي كنا نشروهم تاع الميزان هذوك ماشي تاع الجزائر، والله ما على بالي. راني نسقسي فيكم دوكا وماذا بكم تعلموني، فهمت؟ ولا كاين في الجزائر كاين فلاحين اللي راهم يغرسوا هاد الامور. خلاص ما عندكش مشكل، عاد تشري من عند الفلاحين هذوما، ولا تاع الكيلو هذيك كيما نقولوا حنا اورغانيك في الجزائر وكذا وتسمى كونفيونس، اشري هذيك. المهم كش ما لقيت ولا راني نعلمكم. هيا تهلاو في روحتكم خاوتي، خوكم سفيان توجور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله درت الغرقه بصح ترينيك بيضاء بيضاء. راني لحقت لقيت واش نحوس. ان شاء الله برك لقيت واش نحوس. واش نحوس عليك هنا تعرف لك في شغل كاين مقنين. هانيك نلقى تحطاها تاع الشوك يموت عليه الزاوش هذا. دوكا لازم الصبر، هاني شوفوا لاش فيه بك، شوفوا لا فيه معمر فيه. حب يقول نصبروا دوكا، ندور شويه من هيه ندخل في الوسط نحطوا الكاميرا ونشوفوا كش ما يعقب. نمشيكم معايا شويه يا اخي صافي ما ديرونجيكمش ياك، راكو تدوروا معايا يا اخي، صا ديرونج با يا اخي ليكيب. هاكو شوفوا في المقنين وين يعيش المقنين. نعيش المقنين ونعيشوا كاع الحيوانات. شوف ما هادي كاع مزرعه. هذا واش حبيت ندير انا في واحد البلاصه وعندي هاد الشوك دوك نغرسو باذن الله. شوف الشوك كيما قلت لكم توجور السقاط وين يجوزوه. هو الماء، لاكسي تاع الماء. شوف لاكسي تاع الماء هكذا. الشوك بارتو حتى في الماء كاين الشوك. طحطاحه قد العالم. دوك ندير لاكلي تاعي ونريح. واش هذا هو الشوك اللي كنا نصيدو به. سبحان الله. شوف المقانين ما كاين. جنة هنا، جنة هنا المقانين جنة، بصح المقانين ما كاين. علاه؟ يقدر يكون جا كلا صباح هذا كلا الشوك هذا، كلا شويه الشوك هذايا، ومن بعداك بوجي ياكل عفسه واحده اخرى. هذا هو المقنين ما ياكلش حاجه واحده. ندخل لداخل يلا ان شاء الله برك ما نطيحش في حفره ولا طحت واحد الحفره قريب مت. لا غالب خاوتي انا نحب الخرش حياتي في الخرش. هذه نحب ندخل ديكوفري كوا جينيرالمون لي زانفورماسيون اللي جبتهم. ماشي كنت قاعد في الدار، تسمى كنت هنايا، كنت في الخرش ندور باش تشوف عفسه. هاني جيت لهنا. شوفوا هاد، شوفوا هذيك المنى، شوفوا طحطاحه هذيك المنى، شوفوا طحطاحه هذيك المنى. وفيها دوك تقولوا ما فيهاش ولا فيها. هذا الشوك فيه دوك تشوف. شوفوا ماشي زعما فارغ ولا، باسكو انا لو كان لقيتو فارغ على بالي بلي ما هاوليك. شوفوا فيه فمقنين ما كاين. باك نروح للجنان نلقى لافولي. سبحان الله. تقول نتا علاه راحوا خيروا دوار الشمس وما جاوش لا طحطاحه كاع ياكلوا. فهمت علاه؟ كاين سبه، والسبه
كل وقت بوقتو، فهمت؟ بالك ياكلو زوج خطرات في السمانه، ياكل عفسه ما على بالكش، ما على بالناش، فاهم؟ ما كاش هذا. على بيه واحد ما يقدر يطيح لك خشين، واحد ما يقدر يطيح لك خشين يكذب عليك. ما كاش خشانه في المقنين، ما كاش خشانه انا خشين. كاش لازم تتعلم، لازم تخرج كيما نقولوا حنا للميدان، تخرج للميدان وتشوف واش هو يدير هاد الزاوش هذا يا صاحبي، علاش هو يدير هذاك الوقت، علاش هو يدير هذا الوقت، علاش هكذا، علاش لازم نديرو ميلونج كومبلي. انا علاش نقول نديرو ميلونج كومبلي؟ باسكو باش تعطيو الشوا هذا ما كان، باش على الاقل يكون المقنع يكون عنده شوا. مانيش نسمع فيه، ما كاش مقنع جينيرالمون كيكون مام كيكون ياكل تسمعو ماشي. حبيت نحكمو بك في الشوك هذايا، سبحان الله والله شحال عندي مشت بحيره تاع شوك هكذا. في الجزائر بقى غير الشوك، المقنين ما كاش، وهنا كاين المقنين والشوك وما ما لقيتوش. المهم ما نحبش نبدا نكلوفي ونهضر هضره زايده وكذايا، باش ما نطولش عليكم برك. بصح الله غير طوال هاد الشوك، شوف قريب 2 متر، فات 2 متر، فات 2 متر. مقنين ما كاين. تروح لواحد البلايص تلقاه، دابا راني صورت لكم البارح، شفتو لافولي ياك، لافولي في الشجره، بلاصات الفخانين من الدنيا ما كاش ميم با واش ياكل تما. شغل رانا هاي الوحده ونص، ما مازال الحال. واش نروح ندير له؟ نروح نحط الماتريال تاعي ونستناو خلاص كي نحكم واحد ياكل سيبو. هذاك واش نسحق. هاي خوكم سفيان توجور، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.